السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا الشيء تاع المساء. غير هو راه صعيب الإخوان باش يعني تنقل ال live من الداخل، راه صعيب، ما كاينش. يعني منين تدخل للسوق راه إلا رديت البال غير التجار هما اللي معاونين دابا مع الناس ديال الوقاية المدنية والسيتينا حتى هما ديال التعاونية ديال كوبا كراجا وديال هوارة حتى هما التحقوا. الناس ديال السلطة راه من بداية العصمة هما حاضرين، هما التجار دابا معاونين من هنا، يعني بداو كيقلبوا غير يطفيو من الفوق وصافي. mais باش تدخل من الداخل راه صعيب الا ما قلنا مستحيل، لان راه الا رديتو لبرا بعد الاسقف ديال المحلات حتى هي راه طاحت. كذلك كاين الخطر ديال الانفجار ديال قنينات الغاز، donc فصعيب. الله يجزي شي تاويل تاع الخير. كتسمعوا داوي الانفجار ديال قنينات تاع الغاز، surtout داك الصغار هما اللي كيكونوا صعاب، فهما حتى هما كيزيدوا من هادشي. راه كاينين عافية بها كثيرة بزاف، باستثناء هاد القصريه ديال اللي سميتها بسم الله، راه هي تقريبا اللي نقولوا صوبات شوية، يعني البديه ديالها فاش شدات. جيت الباب الكبير راه كلشي تحرق. كذلك من جهة بنياره فين كاين الفراش، فين كاينين النجاره، هنا الدخلة ديال اسمها ديال جهة درب جديد. مناش كنقول لكم دابا راه كلشي راه الله يجزي شي تاويل تاع الخير، والله يخلف ما ضاع على هاد الناس. يعني انا نقول انا وإنا راجعون. هاد البلاصة باقي شاده فيها العافية بزاف. هذا ال couloir، هذا ال couloir الطويل اللي كيدي لجهة فين كاينين صحاب الفراش في غزاوه. الله يجزي الله يلطف يا رب. الناس راه معاونين كيطفيو غير من الفوق وصافي. السبب باقي ما بان والو، كاين اللي كيقول شي واحد كان كيسودي في الليل، كاين اللي كيقول الضو، كاين اللي كيقول السبب. العلم لله، ما نقدروش نتهمو حتى شي علم، العلم لله. هذاك الشيء راه تقريبا الفجر بدات العافية، قبل الفجر بشي شوية بدات العافية. الوقاية المدنية راه هما دايرين جهدهم، التعاونية ديال كوبا حتى راه صيفطت السيتيرنات، الناس يعني ردت البال على plupart ديال هادشي. التيوات راه الناس اللي شادين معاونين عباد الله وصافي. الله يجزي تاويل تاع الخير. هادشي راه واخا التعيه ما تقول راه ما يمكنش نوصف لكم، لان راه كثير بزاف، راه كثير ما كاين ما حتى les sources ديال السوق ما كاينين، هاد الامكانيات هاد بزاف ديال. الله يلطف وصافي، واحد يدعي باللطف. الله يصبر التجار، لان الله تشوف حالاتهم لا اله الا الله محمد رسول الله. التجار مساكن راه كاين اللي نهار صافي راه الناس حاطين رزقهم هنا، كاين اللي مخلي وراقو، كاين اللي مخلي السلعة، كاين اللي يلاه يبدا. بالتالي الله يلطف والله يخلف ما ضاع. هادشي هو اللي قلنا. تقريبا هذه هي اعلى نقطة اللي ممكن تنقل منها ال live، لان باش نقول لك هذا راه من باب المستحيلات، لان راه حتى شي حد ما يمكنش يدخل، حتى شي حد ما يقدرش يدخل وما يمكنش. الا البلايص اللي طفاهم ولا هذا راه حتى هما كيكون شوية فيهم le risque، لان واخا كتطفى العافية راه كيبقى الخطر كاين. كنعرفوا الشساعه ديالو، كنعرفوا كذلك انه واحد الامور اقتصادية في المدينة. بالتالي حنا كنشوفوا. الله ما اعطى ولا ما اخذ، الله يجزي شي تاع الخير والله يطفي. فهنا في هاد البلاصة بالضبط واحد الحريق دابا راه لا اله الا الله محمد رسول الله. كثير هادشي بزاف، الله يجزي شي تاع الخير والله يخلف لهاد الناس. كتشوف التعاون ديال التجار تا هما راهم معاونين تما، كيحاولوا يحيدوا القزدير اللي كاين في السقف، كيحاولوا يسيطروا على العافية في ديك البديه ديال داك ال couloir. انما هنا راه كثير فيها هادشي بزاف. هادي الدخلة من جهة احفير، هادي الدخلة من جهة احفير، يعني القصريه ديال بسم الله هي هادي، هي اللي نقدروا نقولوا شوية صوفات. يعني هاد البلاصة هادي الا جايين من ال couloir ديال من الطريق ديال السينما فين كانت السينما الاولى، يعني هاد شوية هو اللي بقى في جنان الجامع مقاد. هنا هو بعدا اللي شوية، يعني هادوك المحلات، المعنى راه كله كيحاولوا الاخوان يسيطروا عليه. عاد هاد البلايص راه كلها راه هنا كاع. هادي راه البلاصة اللي نقل لكم منها انا من جهة درب جديد، ولكن راه تمقلات راه حتى هو راه شي حاجة كثيرة. حتى مقلات راه لا اله الا الله، راه كنقول لكم السوق كله راه من الدخلة ديال بنياره، الدخلة ديال تمقلات، الدخلة ديال درب جديد، راه كل السوق. يعني هاد المنافذ كلها راه ما بقى ما يتقال فيها، يلاه باستثناء هاد البلاصة هادي هي اللي باقي، يعني الحمد لله نقولوا سيطروا عليها الناس، ومازال راه التجار هما اللي مسيطرين من هذاك الفوق كيحاولوا يكاليو عليها. اما هاد البلاصة هادي كلها راه نتوما كتشوفوا، الله يخلف ما ضاع وصافي، والله يصبر هاد الناس هادو. يعني الناس الله الا تحرقوا في كبدهم كما كنقولوا، راه شفتهم انا في الصباح، راه الله يجزي التاويل تاع الخير. حضور وقيلا السيتيرنات ديال هواره وديال المناطق المجاورة، كذلك ديال كوباك معاونين، حضور ديال السلطة السيد العامل الباشا ونائب رئيس المجلس البلدي والناس ديال السلطة، يعني من الساعات الاولى من بداية هذا الحريق هذا. كذلك التعاون ديال الجمعيات ديال المجتمع المدني والناس المواطنين، هما راه الحمد لله دايرين واحد المجهود كبير. والسيترنات الاخرين كيجيو يدخلوا، يحاولوا يدخلوا من هنايا لان راه صعيب، والله يحد لباس والله يكون لهم في العوان. حتى هما الاخوان ديال الوقاية المدنية راه صعيب هادشي، راه الا بنادم ما حاضر في هادشي وشافو راه صعيب. ان العافية ماشي اللعب، عاد كيكون الخطر ديال البوطاط راه صعيب، راه كتكون كطفي حتى كتبان لك شي حاجة طارت من حداك اللي هي بوطه صغيرة ولا هذا، يعني صعيب وصعيب بزاف. الله يجزي التاويل تاع الخير. يعني التعزيزات كتجي الان من المناطق اللي هي محاذيه لمدينة تارودانت، تنولد بالرحيه الهواره، كذلك تعاونيات كوباك صيفطت دوك les citernes ديالهم كلهم عمرهم بالما وصيفطوهم. فمن ضمن الاسباب اللي كتروج كيقولوا بان شي حد كان كيسودي في الليل، يعني شي واحد كان كيقاد شي كيسودي شي حاجة شي soudeur ولا هذا هنا، والعلم لله ما نقدروش نتهمو حتى شي حد. الاغلبية كيحاولوا يسطروا على العافية من الفوق، يعني كيحيدوا السقف كما تما كيتحيد السقف ديال داك القصدير اللي مديور اصلا، وكيحاولوا يدخلوا سميتو دوك ديال الماء، التيوات الكبار ديال الماء من الفوق باش يحاولوا يسطروا عليها. اما باش تدخل من الداخل من المنافذ راه صعيب، عندنا دخان عاد العافيه، عاد le risque ديال العافية اللي ما déjà ما طفات كتبقى بحال الجمر، ما صعيب يوصل لها الواحد. العافية بدات من قبل الفجر تقريبا شويه، يعني الفجر بالضبط تعطات بان راه كاينه عافية كثيرة في جهة الشمال. يعني كتشاهدوا بحال هذا ال couloir هذا راه هنا مازال ما سيطروا عليه، وما تصوروا راه الاسقف ديال السوق كيطيحوا بالعافيه. انت راه هذا حيط هو طيح، ها سقف، ها هما جوج سقوف حتى هما هبطوا. الله يدير تاويل تاع الخير. انا بديت البرا دابا المحل الثالث كيبان لي ترتقت الضاله ديالو، يعني دابا تما الضاله راه هي مطرطقه، في اي لحظة غتهبط هذيك الضاله كلها، بدا الدخان كيبان منها، بالتالي راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يعني باش تعرفوا القوة والخطوره ديال هذا الحريق، راه الاسقف ديال المحلات كلها ترتقت، يعني دخلات العافية للداخل ووصلت للاسقف. تقريبا نقول راه السوق من المدخل ديال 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 تاع المقلات، المدخل ديال بنياره حتى هو راه هو بالهيه، باستثناء هذه القصريه ديال بسم الله هي اللي نقول لكم انها بقاو فيها محلات مزيانه، يعني من هذيك البلاصة كلها الا دخلتي من هنا حتى لهاد la partie دابا اللي كيطفيو الناس، يعني كيحاولوا يسيطروا عليها من هاد القن ويجوا داخلين هكذا. اما هنا راه لا اله الا الله محمد رسول الله. الامكانيات محدودة، والتعاون ديال الناس اللي هما التجار والمواطنين والناس ديال اللي هما حضروا في الساعات الاولى، يعني هما اللي كاينين. يعني حتى الاتصالات راه هادشي هو اللي خدام فيها دابا. تقريبا راه جاية اخر مرة تحرق السوق كانت في 2003 2025 2020 عام هادي، الا ان الحالة ديال السوق راه حاله مزرية، يعني كيبان لي هذه هي الفرصة باش يعاود يتهيكل هذا السوق، متمنيه انها تكون فيها وسائل اللي ممكن الواحد يستخدمها في الحالات الكوارث لا قدر الله. الله يعوض هاد الناس، الله يعوض هاد الناس هادو على هادشي اللي فاش ضاعوا. لان لا اله الا الله محمد رسول الله. كبار السلعة راه كل المحلات كلهم مشاو. الا كتشوفوا الاخوان راه الاسقف ديال المحلات ها هما كيتشققوا، راه الدخان كيطير منهم، يعني راه كيطيحوا دابا الاسقف ديال المحلات. يعني باش تعرفوا القوة ديال الحريق راه شي حاجة اللي هي كثيرة. الله يجزي شي تاويل تاع الخير. كذلك الجدران، السقف حتى هو ديال هنا راه كله مشى. عاد la plupart ديال الناس كيكونوا عندهم البوطاط في المحلات، يعني في اي لحظة راه كتزيد كتر العافية من بلاصة لبلاصه، من هذيك القنينه ديال الغاز اللي هي نقدروا نعتبروها قنبلة موقوته. يعني في التعزيزات ديال المناطق المحاذيه لمدينة تارودانت كهواره ولا البرحيل، كذلك التعاونية ديال كوباك، انهم كلهم دابا كيصيفطوا les citernes ديالهم. هنا كنشوفوا غير الناس اللي شادين ديك التيوات كيطفيو حتى هما بهم من الفوق، ان يستحيل انك تدخل لبلاصه تدخل ليها من التحت، باستثناء الناس تاع الوقاية المدنيه، هما اللي مغامرين وداخلين من هنايا من هاد البلايص هادو بحال هنا. هادو منافذ ديال السوق، هما اللي داخلين منهم بحال هاد les couloirs هادو. كيدخل دابا هو بالسوق ديالو كيحاول يسيطر على العافيه، انما هنا بالضبط هادي راه هنا ما كاينش نقول لكم، يعني من حين لحين كتسمعوا انفجار ديال قنينات الغاز، ذلك انفجار ديال المواد اللي هي قابله للانفجار، لان هنا راه فيه تصحاب سمو صحاب المواد ديال الادوية الفلاحية وكذلك البوطاط وبزاف. يعني فاش كتشوفوا هذا المحل هذا راه حتى هو السقف ديالو، يعني في اي لحظة غيطيح. يعني باش تعرفوا القوة ديال الحريق. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجرنا عذاب جهنم. الله يخلف هاد الناس والله يعوضهم يا ربي والله يصبرهم. لان شفنا ناس قسما بالله الا تجار مساكن كيبكيو، قال لي يلاه بدا المشروع ديالو وكيشوف فيه كيمشي كيحرق. شفت دابا المحل بين محل ومحل راه مشى الحيط ديالو ها هو. في اي لحظة غادي يطيح هذا السقف ديال هذا المحل هذا، وبالتالي غتزيد تنتشر العافية من هاد البلاصة. الحيوط تكلو بالعافية. كيبان لي السقف ديال هنايا راه ها هو هنا، كتشوفوا هاد اللحظة بالضبط. اوف، وانتشار كثيف للنيران. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. يعني بمجرد انهيار السقف هنا غتشوفوا غتفهموا المنظر اللي كنقول لكم عليه. يا لطيف يا لطيف، اللهم اغفر يا الله، وبالتالي كتشوفوا هذه اللحظة بالضبط الاخوان انهيار ديال السقف اللي عطانا صوره على ما يجري داخل السوق. يا رب السلامة. جدران كذلك كتنهار في هذه اللحظة ديال المحلات. فإلا ما سيطروا على العافية الاخوان من هذه البلاصة هذه، اكيد بان غتعاود ترجع ليهم لهنا، اكيد بان العافية غتعاود ترجع للقصريه ديال بسم الله، اللي هي القصريه الوحيدة اللي نقدروا نقولوا سلمات شوية من هاد الكارثة هذه. كذلك كيبان لكم السقف ديال السوق حتى هو هابط. انا لله وانا اليه راجعون. الله يدير شي تاويل تاع الخير، الله يدير تاويل تاع الخير. هنا كيحاولوا الاخوان كذلك يعاودوا يدخلوا، قلة الامكانيات لا حول ولا قوة الا بالله. فدابا الاخوان راه ينفو يكون غير شي هنا عند شي حد في هاد المحلات راه تدخل العافية مشات هاد القصريه كلها، غير شرجم ولا شي حاجة اكيد، لان غتعاود تدخل لهاد البلاصة اللي déjà كنقولوا الحمد لله انها ما وصلت العافية. جوج المحلات دابا راهم في خطر. الله يحفظك. كنحاولوا ننقلوا لكم الخبر من اعلى نقطة واقرب نقطة لهذه الكارثة. دعواتكم باللطف ودعواتكم بربي يعوض هاد الناس هادو اللي ضاعوا في هاد الشيء، والله يدير شي تاويل تاع الخير لهاد الناس والبلاد كاملة، لان هاد الشيء كيضر في الخاطر. انا لله وانا اليه راجعون. اللهم لك اللطف.